مرحبا. عم صدعة، قلت لازم اعمل قهوة، قهوة تركي، بس بصراحة انا بعملها بال machine، فهي هذا جهاز بيعمل القهوة التركي. نعمل، انا حاعمل لحالي يعني ما حاعمل كثير. okay، هاي القهوة، ونحط مي. سهلة كثير على فكرة. سهلة كثير. وهلا بحطها بالجهاز، ما بياخذ شوي بس. خلاص عم يشتغل. شايفين؟ ما في احلى منها. يلا رح اقلب لكم الكاميرا. هذا هو الجهاز، هذا بيعمل القهوة التركي. طبعا هذا الكابتشينو هالامور هي. على فكرة هذا المطبخ عندي مو مطبخ، هذا بس للسناك والقهوة والشغلات، عرفتوا؟ بس المطابخ برا عندي. okay، القهوة خلصت، شايفين؟ هاي القهوة خلصت، بنسكبها بهالطريقة. الله، شايفين؟ وهي فنجان القهوة. لازم احط شغلات اكلها مع القهوة. عندي انا شغلات كيتو، بدون سكر، يعني مثل البسكوتات وهالامور هاي بحب دائما مع القهوة. هي بصراحة okay، انا شطورة، فنجان القهوة بياخد العقل. تفضلوا معنا، يلا.